القصة ديالي بدات واحد النهار جالسة مكمشه ومكمده في واحد المنطه. يلاه سيقت الدار من السطح حتى لباب الدار، وحكيت دوك الحيوطه وخملت ديال بصح، وطلع معايا داك البرد ديال العشية وتكزع ضامي. صافي ملي ساليت الشقة حطيت داكشي ونشفت، وانا نتكا وانا نتخشى في هذيك المنطه، ما كاينينش مالين الدار. صافي وانا نشعل ديك التلفزة وخليتها بوحدها، وهزيت التليفون داخله كنطلع ونهبط في الفيسبوك. الراحة النفسية وريحه جافير والتيد والدار تشوفي فيها وجهك. انا وشي بعض الصالحات اللي ضربنا على جافير والشقه والحداقه، والسعادة ديالتنا هي ملي تنعسي وتكاي وتسالي هذاك الشقة وتبقاي تشمي هذيك ريحه النقا كدوز لك من حدا خنافرك. فين تبان شي شانيل ولا شي مدهيله. حطيت حدايا واحد الكاس ديال القهوة معطره مزيان وسخونه، وواحد نص مسمنه بيت من البارح في الثلاجة، سخنتها ويبست هذيك المسمنه عادت كي الدجاجة. صافي تكلكمت مزيان في هذيك المنطه، تخلط عليا داك التبوريشه ديال داك البريد ديال العشية وداك الدفا ديال ديك المنطه، وحسيت بواحد الراحة نفسية ما نبغيها غير ليكم. كنشرب ديك القهيوه وهازه داك التليفون وكنقرم ديك المسمنه، قرم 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 بحال الا عطيتي الحمار الزرع. صافي وانا نلقى واحد ال groupe فيسبوك كاتبين فيه واحد المنشور، الا قلت لكم السلام عليكم نبني ملال منين غادي تردوها؟ داكشي ديال زمان والعيمان، داكشي ديال المسيرة الخضراء اللي ما بقاوش كيكتبوه الناس مازال لا في فيسبوك لا في تويتر لا حتى بلاصة. صافي وانا ندخل لهداك ال groupe، اصلا انا لقيت راسي داخله فيه، دخلت les commentaires فين ما كان شي groupe mixte مخلطين فيه الدراري والبنات كتلقيني فيه انا ضرورية. كنقول زعما ربما نلقى شي جالوق فين غبر نحاسي، اش غندير انا بالجروبات ديال البنات؟ اش غندير بيهم؟ غير المشاكل والعقص، والبنات خاني راجلي، البنات فيا الحبوب، البنات تساقط الشعر، البنات نيفي كبير، البنات هادي البنات هادي. صافي قلت ضربت على الجروبات ديال البنات، انا اختي نبقى ندخل غير الجروبات ال mixtes. صافي هبطت التعليقات لقيت عباد الله انا من اكادير، انا من طنجه، انا من الدار البيضاء، انا من تارودانت، انا من تيزنيت، انا من تادله، انا من شيشاوه، كلشي المدن والدواوير والجماعات المحلية تلقاهم تما. انا حاضيه غير الدراري اللي من مدينتي، فين ما لقيت شي واحد كاتب السمية ديال مدينتي كندير ليه داك القلب ال rose. نلوحو زعما الصناره نشوفو اش غادي تشد لينا. انا واحد البنت شابه في مقتبل العمر حادقه تحطيني على الجرح ويبرا، نعفط على الزبيبه وطلع معايا حلاوتها، النقا والشقا والتقا تبارك الله عليا. ايوا صافي كما قلت لكم بقيت فين ما شفت شي واحد داير السمية ديال مدينتي كندير ليه داك القلب ال rosé، لعل وعسى نلقى شي جالوق فين غبر ذهبي، حيت الفيسبوك تبارك الله جامع غير النقيلات، غير الاساتذة والدكاتره والمهندسين وصحاب المشاريع والمتقين سيدي ربي، غير النقيلات. فين ما كان شي هبيل ولا شي مصرصح ولا شي معقد ولا شي كرداسه الشتا ولا شي صندالة لودو تلقيه منشور في هذاك الموقع، بحال الا جمعوهم خصيصا تما. ولكن انا ما كانش عندي هاد الفكرة وما عنديش هاد الوعي اللي عندي دابا، اللي ما عندو الحنش عمرو ما يخاف من الحبل. صافي المهم اجوطاوني شي وحدين، حيت هما اصلا كتلقايهم هادوك الدراري ديال الجروبات ديال الفيسبوك المخلطين اللي كيقابلوا غير داك الهبال، ما عندهم اصلا ما يدار، ديري ليه غير j'aime وي اجوتيك ويدوي معاك، ما كيكون عندهم ما يدار حرفيا. ولقيت عرام تزادوا عندي في دوك البلاصات ديال فاش كياجوتيوك الناس، وبقيت كنستي ونتعزل ونقلب انتي مولات الخير، ها الزوين ها الخايب ها المتوسط ها الهائج الى قليل الهيجان اللي كتحطيه كتقولي هذا حتى نشوف ولا ما قدونيش هادو. صافي قلت لك هي هذيك، وبقيت ندوي مع هذا ونجاوب هذا كنتي في اين حي ساكنة، واش من شارع واش من زنقه، حتى لقيت شحال من واحد، وفي الاخر عجبني فيهم غير واحد قال لك خدام في الوقاية المدنية. قلت الله طحت وصبناها، شحال صونيت عليهم ملي كنت صغيرة وكنقطع، جاب لي الله رجل الاطفاء. صافي بقينا كندويو انا وياه، عجبني الى حد ما في الشكل، الطول والعرض والارتفاع والمساحة، ما كاينش الزين باش ما نكذبوش، ما كاينش الزين، غير هو الحجم كاين ولكن الجمال ما كاينش. هادشي اللي عطا الله، ما يمكنش نلقى انا كلشي. علاش شكون انا باش نلقى كلشي مجموع؟ نلقاه زوين وخدام مزيان وعنده الفلوس وعنده الدار وعنده الطوموبيل وعاجبني وطويل وعريض وكلشي، لا يمكن. اش خليت انا البنات الاخرين ما يلقاو؟ صافي رضيت بالمكتوب ورضى بيا المكتوب. قلت هادشي اللي هزت ليا المغرفه، انا القدرة وهو الكسكاس، تاج فوق راسي حتى ندفنو ولا يدفني. صافي بقينا كنهضروا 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 حتى درنا اننا نتلاقاو شي نهار باش نشوفوا بعضياتنا وكلشي. عطيتو الواتساب، عطاني الواتساب، بقينا كندويو في الواتساب. قال لي عندك مازال تبقاي داخله ليا في هذوك الجروبات ديال فيسبوك المخلطين الدراري والبنات وكذا وكذا. عرفتي الحكام غير كيشدك كيحكمك، كيبقى يقول لك لا حيدي فيسبوك، بدلي التصويره، هزي هذا، حطي لهيه، حيدي عليا جلابه évasée، رجليك، صباغه الضفار. عطاني ديك la liste الطويلة العريضة ديال الاحكام. قلت ليه السمع والطاعة، انا ما عندي راي، ما عندي شخصية، اللي كيقول لي كنقول ليه هو اللي ما يتعاود، انت هو الري والشوار، انا التراب د رجلينا السياسيين. انا كنت واحد المدلوله، واحد ما عطياش القيمة لراسي، واحد مدسره عليا اللي يسوى اللي ما يسواش، العادي والبادي. صافي السيد تحمس بزاف وطلعوا ليه القرايد. وشوفي انا راه كنتعصب، انا راني كنتعصب، جوج كلمات تقول انا راني كنتعصب. صافي انا كنولي نترعد بلاصتي، ولا ياسين شوف عافاك ما تعصبش عليا، صافي انا غنخرج من فيسبوك، صافي انا غنبدل التصويره. قال لي ديري mariée، درت mariée على سعدي وعدي، حتى بلوكيت خوتي وصحاباتي وحباباتي بلوكيتهم باش ما نتشوهش، عاد درت mariée في فيسبوك. قال لي حيدي البوطونه ديال ال message، حيدت البوطونه ديال ال message. قال لي حيدي البوطونه من كي اجوتيوك الناس، حيدتها. قال لي الصورة ال profil ديري فيها شي ورده ولا شي جبال ولا عاش الملك ولا المغرب ولا شي حاجة بحال هكا، ما ديريش ليا فيها حس يعرفوك واش انتي نتوا. انا راني كنتعصب، راني كنتعصب. صافي قلت له هيري ما تعاودش. درت واحد الجبل فيه الورد داك الصفر والورد الاحمر في ال profil ديال فيسبوك. قال لي حيدي علي ديك السمية دايرة لهم تما مينا الرجراجي، حيدي ديك مينا. لا صافي ديري لهم على انت مينا وتاريخ الازدياد والبلاصه فين تزاديتي وسميت امك وسميت باك، ديري تما الحالة المدنية كاع ولا ديري la carte، راني كنتعصب. صافي وانا ندير حبيبتي ياسين في التصويره في السمية ديال فيسبوك حبيبتي ياسين. تصدمت في راسي، عمرني ما توقعت غادي ندير هذيك الحالة وهذاك الغلط المبين الفادح. اش خصك مينا السكنة في المدينة، اش خصك الهبيل المضمه والشربيل. صافي داكشي اللي كيديروه الناس هو الاول، سبقتو انا هو الاخر. تحكمت ودخلت سوق راسي وحيدت البوطونه ديال الميساجات وحيدت ديال اجوتيني شي واحد وبدلت التصويره وحيدت السمية. والسيد مازال ما عمرو ما جا خرج معايا ولا تلاقينا انا وياه ولا دار ليا الخاتم ديال الخطبة ولا شاف دارنا ولا والو. بعت راسي ب10 ريال قل 6 ريال. الدجاجة حسن مني وعندها الكرامة عليا كأنثى. الدجاجة والله ما يتقاتل عليها الفروج ويعض عليها هذاك ويعض هذاك وينقب هذاك وينقز لهذاك، يالا رضات بيه. الدجاجة دات الشان والمرجان وخلات ليا انا الزهر الحفيان. بالحق الشوهه الفضيحة حتى واحد ما كيديرها لك الا راسك، والتحشيمه وتطيح القيمة. صافي داك ياسين دارني في الجيب وانا عجبني الحال، وكنقول الراجل عندي عصابي بالسيف مسكين ما يكون عصابي، راه خدام في الوقاية المدنية والنهار وما طال هما يطفيو العافية مسكين الله يحسن العوان، والزمان صعيب وانا خصني نكون مرا صباره ونصبر ليه على هبالو على غواتو. الا ما صبرت ليش انا شكون اللي غيصبر ليه؟ وتبنيت هاد الافكار ديال 2025 قبل الميلاد. صافي انا كنت رسمته في عقلي، كنتخيلو بحال دوك رجال الاطفاء ديال الافلام الامريكية، طول العرض والارتفاع والمساحة والزين، وداير ديك الطربوشه والعافية شاعله، وهو داخل هز داك ال tuyau ديال الماء وغينقذ الدري الصغير وينقذ المراة هو الاول، وهو غيضحي براسو وغيخرج كي البطل. هكا كان راسماه. جا داك النهار الموعود اللي غنتلاقاو انا وياه، ال first date ديالتنا ولا اش كيقولوا ليها، المهم اللقاء الاول. اش داني انا لشي l'anglais كاع. صافي هو يقول لي خاصنا نتلاقاو، واش حنا علاقتنا غادي تبقى غير هكايا، واصلا ساكنين في نفس المدينة، والحبيبه ديالي انايا غير سمحي لي راه مشغول وراكي عارفه الخدمة ودي دي دي دا دا دا. انا فرحت وتحلوا عظامي وقلت هذا هو النهار الكبير عندي، اخيرا غادي نلقاه. ونشوفو نجلس معاه ونخرجوا. شوفوني الناس خارجه مع الاطفائي، يطفيني هاد لهيب الشوق اللي شاعل فيا. صافي درنا انا وياه نتلاقاو نهار السبت. قال لك ما خدامش نهار السبت. قال لي انت، قلت لي انا ما عندي ما يدار، اش كندير انا في الحياة اصلا؟ صافي السبت نتلاقاو السبت. انا ما كانش عندي الكرامة نهائيا ولا القيمة ولا والو. صافي السيد زكيت معاه نهار السبت في العشية غنتلاقاو اول لقاء ديالنا. نهار الجمعة انا راني كن préparer ومزيته شعري باش نغسلو ويجيني هو هذاك، وطحنا الحمص دايرة به الماسك لوجهي باش يتنور، وقديت ضفاري ديال الرجلين واليدين نقيتهم، وقال لك عندك ديري الصباغه ولا شي حاجة. صافي وقديت الحجبان وقديت داكشي كله غير في الدار. انا واحد البنت ما عمرني عرفت طريق الكوافوره فين جات ولا الصالون، حيت حنا البنات جوج انواع، يا اما تكوني مقابله غير الشقة ديال الدار 100% والهريد والحكان، يا اما تكوني مقابله راسك هو الاول والمشيط والتقاديد والفورمه وداكشي. صعيب تقابليهم بجوج، صعيب تعطي 50% لهذا و50% لهذا. قليل اللي كتجي في الوسط وتشدهم بجوج، قليل اللي كتشد الحداقه وتشد التهلو، الا دوك القرايديات المقرصات منذ الصغر. هادوك فينا هما اصلا، فينا هما دوك كاع ما تلقايهم، كاع ما تلقيهاش كاع منشورة بحالي في فيسبوك مجمعة ولا الجروبات، ولا ما تلقي مسالياش هي لهداك الشيء. صافي هي هذيك، وجدت راسي داك الشيء كله اللي خصو يتوجد، درت داكشي اللي خصو يدار، درت داك الماسك ديال الحمص، جيت منورة كي الشمعة، غسلت الشعكوك ولويته بالباتشا باش يجيني مقاد ومسرح. صافي نعست في امان الله فرحانة، عظامي محلولين وما قاداني فرحه. غدا غادي نتلاقى مع الاطفائي 11 ديال النهار ديال نهار السبت اللي غنتلاقاو فيه normalement مع 4 ولا 3. التليفون تاتاتات. هو ما مولفش كيصوني عليا في هذيك الوقيته، وكنقول له انا راه في الدار، راه غيشوفوني مالين الدار، ما كيصونيش، كيصيفط لي غير الميساجات في الواتساب. صافي وانا نطلع للسطح، هربت وانا نجاوبو الو ياسين. قال لي ايوا مدراش درنا، واش زكينا صافي 2 ولا 3 ولا 4؟ قلت ليه صافي هذاك هو اللي كاين، 3 ولا 4 كما قلنا البارح. مالك تتصوني راني في الدار. قال لي بغيت غير نوصيك على شي حاجة. اما هي؟ قال لي عندك تجي لابسه ليا عاوتاني شي حاجة معيقه، ولا ديري ليا دوك الماكياج ديال المونيكا ولا شي حاجة. انا راه ما نبغيش نخرج مع شي وحده معريه شوف فيها العادي والعادي واللي ما يسواش والبادي وهذا. لبسي شي حاجة طويلة ولبسي زيفك، الماكياج لا، العكر لا. قلت له هي ياسين ولكن انا راه ما كنديرش الزيف، ما كنديرش انا كاع الفولار، ولكن لباسي محترم. قال لي يا لبسي الزيف. قلت لك، قلت له صافي واخا، راني كنتعصب، راه كنتعصب. كيغوت في داك التليفون ودنيا تقبها ليا. قلت له صافي، تخلعت انا وترعدت وجهي صفار. صافي ونزلت مع هذوك الدروج كي ديك الكلبة المدلوله، كي الكلبة ديال القرنه. صافي نزلت ودنيا هابطين وحمرين وحالتي ويامي، وتشوفيني وتلوحي ليا 4 ريال. شد فيا داك الوجه ديال المدلوله المحكومة، محكومة غير هكاك فابور، ما تقولي مجوج بيا، ما ضرب بيا العاقد، ما هو با، ما هو خويا عنده الغيرة عليا، ما والو، لا شيء، غير هكاك مدخلت على راسي الدل المدلل الشعر المقمل. صافي قلت هي اللي ما تعاودش، راه غيتعصب ليا وغيطلع ليه الدم، غنوض نلبس الزيف. وانا ما كنديرش الزيف كاع وما كنديرش الحجاب، لباسي محترم ديال بنات الناس، غير هو شعري الله يهديني مازال ما درتش الحجاب ديك الساعة. صافي هي هذيك، وانا نبدل ديك اللبسه اللي انا كنت ناوية نخرج بها. كانت عندي واحد الكسيوه طويلة وواحد الصبيبيط وواحد الصويك، نتوما مريات الخير، هو باش كنت ناوية نمشي. وداك الشعر كنت غادي نجمعو اللور وندير ليه queue de cheval. ايوا صافي هذيك الكسوة كانت عجباني، كانت هي اللبسه الوحيدة اللي عندي فيها شوية ديال الضو. انا ما عندي لباس، ما مهتمة بالباس ما والو، اللي خرجتها كنخرج بها. الكسوة الوحيدة اللي كنمشي بها لا كانت شي مناسبة، شي حاجة، شي خريجة زوينة، هي هذيك اللي كانت عندي في البيج. كسوه طويلة شوية ولكن ما هابطاش حتى لتحت، كتبين واحد شوية كوك الرجيلات وحتى من الكمام نصكم. صافي مسدودة بحال القميجه، مسدودة كلها بالصدايف، وهي بيج وفيها شي وطيطيشات بال gris. صافي هي هذيك، كنقول هاد الكسوة خاصني نسقها ونردها كسوه حجابيه. وانا نوض لبست واحد الكولون بيض، داك الكولون هابط حتى الكوع تاع الرجيلات. وداك الصباط اللي لبست، ودرت واحد الليبه موس، وكنشوف هذوك اليدين الدرعين مازال كيبانوا، ماشي كاع الدرعان، غير من الكوع لتحت نصكم. صافي كنقلب اش من حل غادي ندير ليها وفين غادي نصد وجهي. كنقلب في البوديات ونلقى عندي واحد ال body كحل، ما عندي لا ال body بيض لا البيج لا ال rose لا والو. لبست ال body الكحل لتحت وهما يخرجوا دوك اليدين الكحلين. كنقلب على الزيف، انا ما عندي حتى شي فولار، عندي غير الزيوفه ديال الحمام. ومشيت للماريو ديال الموعد نهز نقلب ونهز ونقلب، وهذا ينفع هذا ينضر. امي مسكينه اكثر مني عندها شي زيوفه اديول ظلموني الحبايب، كلهم فيهم واحد الرقعة كاشفة الوسط. ديك اللبسه اللي كتلبس امي الزيف كتبقى ديك الطاسه الفوق، ديك البلاصة اللي كتضربها الشمس كلها مرقوعه كلها كاشفة. امي مسكينه عندك الزيوفه عندها قبل ما تولدني ولا قبل ما تحلم بيا ولا ربما قبل كاع ما تجوج بابا. صافي ما عندها لا شال لا شي زيف عصري لا والو، غير دوك الزيوفه المزوقين اللي كيتعقدوا ما تفرقيهم مع الشراب ديال الكوزينة. صافي حتى هزيت واحد فيه بعدا واحد شوية كيكا ما يتلبق الى حد ما تقدري تقولي عليه زيف. المشكل ديالو انه اللون ما جايش كاع مع الحطه نهائيا، كان حمر وفيه واحد شوية ديال الذهبي، شي زويوقات ذهبيين. المهم هو اللي كيبان شوية فيه الضوء. صافي وانا نمشي نقادو في ديك المراية اللي كاينه عندنا في الطواليت الوحيدة اللي في الدار، وكاينه واحد المراية اخرى طويلة لاصقه في الماريو ديالنا اللي فيه حوايجنا. ومشيت كنشوف في الحطه، اش هاد الشوهه، اش هاد الفضيحة. وليت بحال شي علاقة ديال الحوايج، بحال كتحطي عليا تحط بحال داك الكرسي اللي كيكون في البيت اللي قلعتيها تلوحيها عليه بحال هكاك، لبسه فوق لبسه فوق لبسه. ما هذا اسوأ حاجة هي شي حاجة تكون قصيرة وبغيتي تخرجي منها لبسه حجابيه، ما يمكنش، حوايج الحجاب راه باينين الا بغيتي ديري الضحك في راسك. صافي عدت كندور وهزيت داك ال sac وكندور لهنا وندور لهيه، وليت بحال تغنجه، بحال دوك الخديديمات اللي كانوا كيجيو من دار لدار في داك المسلسل. دوك الرجيلات كيبان منهم واحد شوية، داك الكولون هابط بيض، رجليا كيبانو كيبلارج مع الصباط بيج والكولون بيض والكسوة بيج وفيها الطباعي gris والزيف فيه الاحمر والذهبي وداك ال body كحل خارج. اش هاد الروينه؟ سير يا سي الله ياخذ فيك الحق، بغيت ربي يطفي عينيك. قال لك الاطفائي حاكمني نلبس الحجاب. ايوا الا بغيتي نلبس الحجاب شريهم ليا، شري ليا حوايج الحجاب، العيب والعار الا ما لبستهمش. اجي بعدا غير لدارنا وخطبني ودير لي الشان والمرشان ونتسمى مرتك. ديك الساعة الا ما لبستش الخنشه راني ماشي مينه. الا قلتي لي تغلفي بسكوتش نتغلف بسكوتش، الله يجيب غير اللي غير علينا. صافي نقرت واحد شوية بيني وبين راسي، ولكن هادشي غير في راسي ما خرجتوش. عيطت ليه في التليفون خايفة منه، مرعوده، خايفة منه بحال هو اللي غيشد روحي. ياسين عافاك ياسين، بغيت نقول لك واحد الهضرة. مالك اش كاين؟ قلت ليه شوف انا دابا راه ما عنديش الحوايج طوال، عندي كل حاجة من قنت، السرواليه عندي طويل والقميجه طويلة، ولكن حتى حاجة ما جاية مع اختها، وانا اصلا كبنت ما عنديش الحوايج، ما عنديش كاع انا الحوايج، ما كنشريهمش وما مسوقاش ليهم كاع، وما عنديش الزيوفه، ودابا لبست وعدت كي بحال العلاقة تاع الحوايج وماشي هي هذيك وكذا وكذا. قال لي لبسي شي حاجة ديال امك، لبسي شي جلابه. قلت ليه لا، امي طويلة وعريضه عليا بزاف، الا لبست جلابتها غنتلف وسط منها غنولي كي رمانه. المهم بقى ليا غير نبكي. صافي بقات نبكي عليه ونتنخص، وهو يقول لي صافي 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 راني كنتعصب، ما تزيديش تبكي عليا. قلت ليه صافي هي غير نجي لابسه الكسوة. قال لي صوريها لي نشوف كي دايرة، وانا نصورها ليه وصيفطها ليه. قال لي صافي ما بيهاش مستورة، ولكن المرة الجاية راه غادي ديري الحجاب. قلت ليه هي اللي ما تعاودش. صافي هي هذيك وصلت ديك 3 ديال العشية، انا شدني ديك التبوريشه وداك الخوف وداك التوتر ديال اول لقاء مع حب قلبي، first date خلاوها البنات 2000. صافي وبقيت كنتلكس ونتلمس ونتلحمس وخرجت. داك الصبيبيط قرب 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 وهز واحد ال sac ابيض قد الثلاجة وغادية بيه ما فيه حتى حاجة خاوي، فيه واحد القريعه ديال الفازلين كتقرقب. صافي شديت الطريق زدك هذاك هذاك زدك هذاك هذاك زدك هذاك هذاك، غادية مع الطريق كنقرب للبلاصه اللي غادي نشد منها الطوبيس. شديت الطوبيس نزلت في البلاصة اللي غنتلاقاه فيها. صافي قلت ليه هاني جالسة في الجرده كذا كذا. قال لي صافي شوفي واحد شوية انا غادي نبان عندك. وانا نقول لي عافاك قول لي اش لابس باش نعرفك، واخا تصوروا داكشي راه قول لي شنو لابس باش ما نبقاش نقلب وسط الناس. قال لي لابس سروال كحل وقميجه درهميه. قلت ليه درهميه؟ كيفاش قميجه درهميه؟ قال لي فضية، اللون ديال درهم، فضية كي النقره. ما تخيلت تعيت وما تخيلتش هاد القميجه الفضيه كيفاش غادي تكون. صافي وقلت النهار باين من صباحو. جلست في ديك الجريدة في واحد الكرسي وحطيت حدايا داك ال sac، كبر مني ال sac في الطول، وجالسه دايرة رجيله على رجيله وكنتسناه فوقاش يبان. شوية كنشوف من بعيد من ديك الطريق اللي كتجيب للجرده شخص طويل وعريض، ولكن ال forme ماشي هي هذيك. سبحان الله راه ما بقاتش في الطول والعرض، كاين اللي طويل وعريض فيه متر و90 والكتاف عراض، ولكن مشكودر غادي بدوك الرجلين وعنده ثلاثة د الكتاف، جوج كتاف في بلاصتهم واحد الكتاف مورا العنق. صافي وكيتمشى جهتي وانا نشوف داك السروال فعلا كحل ولابس واحد السبرديله بيضاء عملاقة كيلا خاشي رجليه في جوج مخاد، والقميجه فضية. ويلي على القميجه درهميه، فين لقاها؟ القميجه بحال الساتان فضي. السيد جاي بحال لويتيه في الالومنيوم، بحال داك الفضائي اللي غيطلع للفضاء. واش هذا بنادم ولا لايكا؟ صافي وتصدمت وبقيت كنقول الله يكمل ما بقى على خير، الله يخرج هاد العشية بخير وعلى خير. ودير نضاضر كحلين وهو يجي وانا نوقف وشيرت ليه، سلم عليا بليد وسلمت عليه بليد. كي داير ياسين لاباس عليك كذا كذا؟ قال لي لاباس وانت يمينه؟ قلت ليه الحمد لله. وهو يجلس حدايا في داك الكرسي ديال الجرده وبقينا مجمعين، وانا متوترة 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 وخايفة، فمي نشف وحلقي نشف، ما بقاتش قطرة ديال الماء في فمي، شحفت بكثرة الخلعة. صافي وكندوي معاه لاباس عليك كي داير، وندخل نخرج في الهضرة، وهو كذلك. هو تكى على داك الكرسي ودار واحد اليد لهنا وواحد اليد لهيه وفرق رجليه حتى هو. كنشوف هذاك القميجه كنقول منين جابها وفين لقاها. شعرو كيبان ليا كحل ومزيت وعامر بالقشره بحال الا غربلتي عليه، مزيت كي الشفنجه، الودنين عامرين بالكولا وكل ودن خارجين منها ثلاثة الزغبات كي الشيطان. اما واحد العنق كيبان تشهي غير دهني ليه بالصابون البلدي وديري واحد الهرده ديال الكيس تحكيه ليه، باينة ما عمرو ما حك من نهار طاح من كرش مو. الوجه مدادي بنفسجي مائل الى الرمادي، ما اسمر ما gris ما كحل ما ابيض، ما عنده حتى شي لون. انا سمرة وكنبان حداه كي النويويره كي ديك اللبانه اللي معلقه في الخيط. هو مسكين بحال حفرتي عليه القبر، ما بينو وبين النظافة غير الخير والاحسان. ال moustache ما مقادش وما مقطعش وما محسنش، والشعر حالته. اما اللحية بحال داك القزبور اللي غارسه في الشرجم في واحد السطل، شوية نبت هنا شوية نبت لهيه، شوية فوق الحنوك، شوية تحت الحجبان، شوية بين الحجبان، واحد اللحية كي جدور الشيبة. اما شي سنينات ما متصرش عليه الشيته د السنان، محال واش عمرو شراها. انا نحلف وانتم تقولوا الله اعلم ونهزها الى يوم القيامة. ايوا صافي كنقول اش خصك القرد بوكي د الورد، اش خصك كامينه تصاحبي وتجي تجلسي مع واحد بحال هذا عاطيه فيه ريحه الحامض من 2 كيلومتر. ضرني قلبي واحد شوية وضرتني نفسيتي انا، الا العفن والقلق والوسخ، القلق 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 داك الشيء خطير. انا واخا ما انيقاش وما كنتهلاش في راسي من ناحية الحوايج وداك الشيء، ولكن نقا عزيز عليا وكنقدسو، وعزيز عليا الراجل اللي نقي. انا ما حملت الراجل اللي ما كيدوش. صافي هي هادي، قلت ماشي مشكل غنصبر حتى نشوف هاد النهار كيفاش غادي يدوز وكيفاش غادي يمر. صافي قلت له يلاه نبدلو الساعة باخرى، يلاه نتمشاو. وبقينا كنتمشاو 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 انا وياه في ديك تقيقت وديك الشميشه. حنا مدينتنا كتبقى فيها الشمس حتى لمورا المغرب، كيود العشاء ومازال تقيقت 42 درجه كتكون. صافي بقينا ماشيين ومجمعين وكيجبد ليا كيهضر غير على راسو غير على راسو على راسو على راسو على راسو على راسو. داك النوع ديال الدراري اللي ما كيعطيكش الفرصة انت تهضري، انت زعما اللي مراة وعندك الطاقة الكلامية بزاف وفيك الدواوي بزاف وكتفرغي بالدواوي، ولا فرحانة كتهضري ولا مقلقة كتهضري، لا كيعطيكش هو الفرصة، انت خصك تصنتي وهو سر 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 كي الراديو. ما سكت داك ياسين. ما تنفس، ما خداش pause. انا وانا وانا وكنغير وما عنديش مع كذا، وانا اللي بغيت نتصاحب راه غنتصاحب مع 20، ولكن انا باغي المعقول، وانا راه امي وانا با وانا خدام وانا التكرفيس وانا الدولة ما عطاتنيش وانا كذا. يا ودي غسل غاسنانك، سير غادوش غيطرخاو عليك عظامك، سير غير خوي عليك الماء ودير التيد وحك وقول ما حكيتش. صافي هي هذيك انا غادية معاه ويوقف حدا واحد العربة ديال la glace، دوك الطوموبيلات الكبار اللي كيبيعوا la glace، وهو شري ليا واحد وشرا راسو واحد ديال 5 دراهم. صافي شرا لي انا ديال الشوكولات وشرا راسو هو ديال ال vanille، وبقينا ماشيين. انا داك la glace ما بغاش يدوز ليا حيت انا عفت، هو يقول لي انا ندوق ليك ودوقي ليا، قلت ليه واخا هاك، وهو يلحس داك la glace ديالي عطيتو ليه وقال لي هاكي دوقي، وانا كنقول يا ربي. قلت ليه شوف انا ما كنبغيش هذاك ديال ال vanille، ما حملتو ما قبلتو. قال لي ها دوقي دوقي يعجبك، قلت ليه لا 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 صافي خلي لي غير هذا. ديك البلاصة اللي لحسها هو ديال داك la glace ديالي ما قديتش مازال ناكلو انا، ما يمكنش. السيد ما غسلش سنانو من كورونا، من قبل من ال bavette ما غسلش سنانو. صافي بقيت غادية اش غندير اش ما غنديرش، وانا ندير الزيت ولحت هذاك la glace في الارض وقلت ليه هي طاح ليا. قال لي زيدي نرجعو نشري لك الاخر، قلت ليه لا لا لا. قال لي هاكي هذا ديالي، قلت ليه هو صافي بركة غير زيد، انا اصلا كاع ما عجبتني حلاوته بزاف. صافي وحنا نكملوا ديك الطريق، وحنا العيالات معروفة علينا الحيلة، ما غاديش نقول ليه انا لعفت ولا شي حاجة، لحتو صافي. المهم غاديين في ديك الطريق، غاديين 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 غاديين، انا كنتسنى غير امتسالي هذاك الشيء فعلا فيه الريحة، راه الله يسمح لي ولكن موسخ لدرجة فيه ريحه العرق، ملي كيدير ديك ها ويهز يديه كتشمي ديك الروائح، ديك ريحه القديد مني كتنساه في السطح وتح عليه الشتا ويخمج ويدود هكاك دايرة ريحته، ولا ريحه الدجاج الا نسيتيه ما غسلتيهش وبقى في الميكا، ولا ريحه السردين الا ما خرجتيش la poubelle ديالته. صافي هذيك الريحة انا قلبتني، عييت ما نكون كنبغيه وكلشي وكيعجبني وحبيته زعما انطلاقا من الهضرة اللي كنا كنهضروا صافي، ولكن داكشي بزاف حتى شي وحده ما تقدر تحملو. صافي كنقول باز لهاديك اللي غتاخدو كي غادي دير تبوسو، كي غديري تبوسي هذاك الفم اللي ما تغسلش سنين معدده. ايوا هي هاديك بقينا غاديين غاديين غاديين، هو يقول لي اجي ندورو من هاد الزنقة، راه كاينه واحد المحلبه هنا زوينة دائما كناكل فيها. قلت ليه المحلبه؟ قال لي هي المحلبه، اش غندير حنا بالعياقه ديال القهاوي والريستويات وداك الشيء كيضربوك التدوري، واش عباد الله براد ديالها تاي ب7 دراهم بشحال الماء، ياك الماء فابور، وباكيه ديالها تاي ب15 درهم، غتعمري اتاي بمعلقه، شحال من براد غيخرج لك. وبدا كيدير لي هاد ال comptabilité وهاد الحساب، وبقيت كنقول اش داك امينه تخرجي، واش داك تاجوتيه في الفيسبوك ولا اجوتيك ولا تهضري معاه، سيري يمينه الله يعطيك البياض في العينين، سيري يمينه الله يعطيك العز ما الدل راكي غارقة فيه حتى اللودنين. كندعي على راسي ونقول ما دعيتش، الدموع حابساهم غير بزز. صافي قال لي نمشيو للمحلبه وبدا كيحسب، لا وهذوك الريستويات راه غير العياقه، واش القهوة ب10 دراهم، العصير الليمون بشحال 20 درهم، واش فراسك 20 درهم، ياك كيلو ديال الليمون داير 6 دراهم، شحال غيخرج ليه من كاس؟ انا مالي اخويا هاد الليمون والكاس، ولا واش انا فلاحة، واش انا خدمت في الفيرما، واش انا كنبيع، واش انا خضار، اش هاد الهضرة، اش هاد الدواوي، واش هذا هو الراجل اللي غتمشي معاه ويدوي معاك ويسمعك الكلام الحلو والغزال والشعر والاهات. صافي بقيت غادية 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 كنقرقب بداك الصبيبيط، دخلنا فعلا في ديك الزنقة ودخلني للمحلابه، عامرة المحلابه بالدراري الشباب والبنات الشابات. هذيك المحلابه معروفة حيت كاينه تقريبا في الشارع، زنقه شوية ولكن المهم في البلاصة اللي مروجه عامرة. كنقول يا ربي ما يشوفني شي حد كان كيقرا معايا ولا شي حد جيراننا ولا، يا ربي راني طلبتك هاد الدعوة يا مول الدعوة. وهو يقول ليه بالجهد وحميد واش باقي شي مسمن وشي حريره تما؟ تصدمت انا وحشمت حشمت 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 وكرهت راسي وما رضيتش يقول لي بحال هكاك بالجهد، حتى اللي ما شافنا غينتبه ويشوفنا. السيد مولف client ديال هاد المحلبه الله يسهل عليه، كلنا كناكلو في المحلبه، ولكن باش نكون فيها انا في ال first date لا عش ولا كان. صافي كون غير كملت على هذيك الكرامة ديالتي ورجعت في حالي ومشيت لدارنا، شديت الطاكسي ولا الطوبيس ولا الكرويله ولا درت ليها 11. لا، انا كملت معاه في هذاك الشيء. جلسني في واحد الكرسي وجر ليا الكرسي. نتوما ماليه الخير، الكراسة ديال هذيك المحلابه الخضر والليموني، الخضر والليموني، الخضر والليموني، عامرة بالدراري في العمر ديالي. ما قديتش نهز عينيا في شي واحد. صافي قال لي اش بغيتي؟ قلت ليه والو. واش بغيتي؟ قال لي راه فيك الجوع من الصباح حنا تنتمشاو، قولي اش بغيتي. قلت ليه لا لا، قهمني داك la glace. قال لي والله حتى تقولي. قلت له والله ما ناخذ شي حاجه، انا اصلا نفسيتي مقهومه ومسدوده وغير قيسيني وندير بيق ونتفرقع، قولي لي السلام ونبكي. صافي هو يقول ليه انا واحد جوج حريره، واحد جوج مسمنات، وجوج اتاي بالشيبه، وواحد الرايب بال sirop خضر. تصدمت. داكشي اللي بدا في ديك الهضرة اللي قال في الاول كملها ليا بهذاك الرايب بال sirop خضر. صافي مشى هو جاب ديك الحريره حطها حدايا وحط داك المسمن وداك اتاي وداك الرايب بال sirop خضر. قال لي هاكي خدي غير الرايب بعدا الا ما بغيتيش تاكلي. صافي بقى كياكل وكيدير ديك كيشرب الحريره بداك الصوت كي الديناصور. انا اعدى ما عدو عداوة عندي هي يشرب حدايا شي واحد الحريره بهذاك الصوت، ولا يبقى يدير ديك ديال اتاي، ولا يمضغ ولا يقرقب المعلقة مع فمو، ولا نقدر ننتحر ولا ندير ليه شي كارثة ولا نلوح راسي مشي بلاصة. ايوا بقى خرب خلب خرب خرب خلب في ديك الحريره ما خلا فيها حمصه. قال لي شربي ديالتك؟ قلت ليه لا ما قديتش عليها. قال لي راه نشربها. صافي هو كيشرب ديك الحريره والهضره مع الماكلة في نفس الوقت ويشرب داك اتاي وكيقول لي شتي ها انت كلينا وشبعنا، ما غنخلص دابا حتى 20 درهم. راه الواحد خصو يعرف يعيش وخاص تكون راجل ديال الزمان ومرا ديال الزمان. واش حنا نمشيو دابا للقهوة؟ انا راه ما صعيبش عليا نديك للقهوة، انا غنديك وتشدي عصير ب 20 درهم وتشدي بيتزا ب 60 درهم وتشدي هادي بكديد درهم. ها حنا كلينا شربنا، راه بلادنا فيها الخير غير ما كنعرفوش نعيشو. وكيهضر بالجهد، وداك النوع ديال الرجالة اللي صوتو غليظ ومجهد بحال ديال البوق، واخا يهضر معاك بشوية. ايوا هي هادي. قال لي شربي ال sirop، والله حتى تشربيه ولا ما نشربو، والله حتى تشربيه. قال ليه وا حميد راه واحد الغلاقه نديروها لهاد الرايب، مع داك الرايب مديور في ديك الطويصه ديال الميكا. وهو يمد لي هذاك حميد ديك الغطايه وغطاه وقال لي هاك لويه في سلوفان ولواه في سلوفان. قال لي هاكي شديه باش تديه تشربيه في الدار. صافي هي هذيك. خرجنا، قبل ما نخرجوا هو يدير كاع كيتقرع كيتقرع تقولي واكل الضلعه. كمل على ما بيا وانا كنشوف دوك الدراري اللي جالسين تما ودوك البنات، ما رضيتش ديك الساعة تقولي ليا والكلبه ونقول لك نعم، نقول لك نعم لالا السمع والطاعة. الشهاد تطياح القيمة، اش هاد الحطب ديال الرجالة سرينيت. واش الراجل الحقيقي كتلقيه مجمع في الجروبات ديال فيسبوك؟ لا، مازال حنا العيالات جامعنا هذاك الشيء، جالسة في الدار ولا كنكونوا كنشقاو ولا كنقلبوا على شي حاجة كندخلوا نتلهاو في الجروبات. الراجل اش غيدخل يدير في الجروبات ديال فيسبوك؟ كيتعاطى منين انت، انا من تادله، انا من تيط الليل، انا من تندوف، اش غيجلس يدير؟ ايوا صافي خرجنا بقينا غاديين غاديين غاديين. انا خاطري تروعات وقلبي تروع. نتوما غير عاودت لكم دابا وجاتكم التقيه حاشاكم. صافي بغيت نتقيا، انا بغيت نتفرقع. مالكي؟ كنقول له والو غير معدتي تضرني، انا ماشي هي هذيك. كيمد يديه كيبغي يشد فيا، كنبغي نتفرقع. صافي بقينا غاديين غاديين غاديين، كل شوية يدفل كل شوية يدفل في الارض، كيكمل عليا داكشي اللي بقى. وبقول لي شوفي بغيت نقول لك شي حاجة، بما انك انت بنت الناس وزوينه وعجبتيني بزاف وبغيتك وحبيتك، بغيت نقول لك شي حاجة. قلت ليها شنو هي يا ياسين؟ قال لي انا راه ما خدامش في الوقاية المدنية، دفعت ليهم ولكن ما قبلونيش، انا خدام غير طالب معاش وكل مرة شنو كندير. تصدمت وكمل عليا داكشي اللي بقى. قلت ليه ماشي مشكل. قال لي اسمحي لي بزاف. قلت ليه انت اللي سمح ليا، انت اللي سمح ليا، ماشي مشكل. قال لي الدولة ما عطاتناش وها انت كتشوفي الحبيبة ديالي وحنا بغينا نخدمو الدولة ما كتخدمناش وكذا وكذا. قلت ليه مع راسي انت نهار يخدموك في الوقاية المدنية وتشعل العافية في شي دار، الا مشيتي تطفي معاهم العافية غتشد فيك انت العافية بهذاك الثنائي اكسيد الهيدروجين اللي جامع تحت بيطانك وفي سنانك وفي شعرك. هذيك الزيت اللي في راسو هي اللي غتزيد لهم الهجيج ديال العافيه. هذا كان متاكدة يمشي يدوز اي entretien في العالم، غيجريو عليه من بعيد، غيقول ليه سير اخويا دوش بعدا وحك، عاد اجي ندويو على l'entretien. صافي هي هذيك، بقينا غاديين مع ديك الطريق. قلت ليه راه عييت انا، صافي معدتي دارت عليا، مصارني تقلبوا، بغيت نمشي للدار. قال لي وتسناي مازال واحد شويه. هو يقول لي اعطيني بوسه. قلت له، قال لي اعطيني بوسه. قلت له ويلي ياسين، واش انا صحاب من هذاك النوع؟ كيفاش بوسه؟ قال لي انت دابا راه مرتي، وانت راه غنوليو انا وياك، وخرجنا وتعرفنا، وانا راه كنغير وانا كنتعصب، راني كنتعصب. قلت ليه لا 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 لا، انا ما عنديش البوسات في الزناقي، ما عاش ولا كان اللي غيدي يمد عليا يديه هنا في الزنقه. خويا ما تنتباش، اسمح ليا، ماني انا السيد تبوسني ولا انا جداك تبوس عليا؟ سير اخويا عطيني ابتسام. لا لا عاش ولا كان. صافي وبقى عليا لا بوسيني لا ما نبوسكش، لا شنو تسحبي راسك، لا انت اللي ما كتسحبش راسك، سيري البيطالي. انا ديك الساعة تفرقعت، عرفتي ملي كتكوني صابره وكتفرقعي، تفرقعت، عارفه راسي صافي غنمشي للدار غنبلوكيه. سير قلت ليه يا البيطالي، يا المصدي، يا اللون ديال العدس، يا المدادي، ما انت من الدراري السمرين، ما انت من البيضين، ما انت من الكحلين، ما عندك حتى شي لون، مسخك الله وحطك، يا بارد الكتاف يا الموسخ، سير غير دير الخير في ضفارك، قطعهم، حيد منهم هذاك الوسخ، ومسح هذوك الودنين، ومشط هذاك الشعر، سير غسلو غير بالتيد داك الحمر، لعل وعسى يحيد لك هذيك الزيت وهذيك القشرة، يا بو قميجه فضية، يا شعر القوقه. سير يا البيطالي الله يقطع لك الجدر، تجي تبوس لالاك بنت سيدك، لالاك مينه، باسوها حتى الرجالة القرايديه النقيين، تجي تبوسها انت يا فرد دقيق، يا المعفون، يا الخانز، يا سنا المحرات. عطيتو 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 داكشي اللي ما عمرني ما عطيت، عمرني ما كنت انا زعما في المعاطيه ولا كنسب ولا كنعاير نهائيا، ولكن بقات فيا الحرقة بزاف. وبقى هو يقول لي سيري الدايرة، انا وياه كي الهبال، انا في ديك الراس ديال الزنقة وهو في داك الراس ديال الزنقة، وسيري الطيط يا بنت الطيط، كنقول ليه الله ينعل الطيط يا ولد الطيط، ونهز الحجار ونصيفط ونقول ما صيفطتش. ايوا بقيت غادية في الطريق وهو في العكس ديال الطريق ومشى في حالو، هكاك سالا ال date ديالنا. انا عين تبكي وعين ناشفة، واخا داكشي كله اللي طرا فرغت فيه، ولكن هيق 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 ما وصلت حتى نشفو كاع الدموع اللي فيا. صافي مشيت للدار، ما لحقت للدار حتى 10 د الليل، لقيت امي وعاسه عليا فين كنتي ياك لاباس اش كذا اش ما كذا. قلت لها والو امي حيدي مني الله يرحم لك الوالدين خليني ندخل للدار. امي مسكينه ما كانتش كتحكر بزاف. صافي دخلت وغسلت وجهي وحيدت دوك الحوايج وبلوكيتو من جميع التقابيل يقدر يدخل ليا منهم. وانا ندخل اليوتيوب بدات الفيديوهات ديال الثقة بالنفس وكيفاش تطلعي الاستحقاق وداك الشيء، وبقيت نتفرج تاني لعل وعسى ندير القيمة لراسي شوية. وتعلمت اول درس في الحياة هو انني ما نقلبش على الراجل ولا على شي حاجة في فيسبوك. الراجل تلقاه كاتب ليك انا من بلاصة فلان فلانيه، الا قلت لكم صباح الخير منين تردوها غسلي عليه يديك بالصابون ومسحيهم بالفوطه ولا شليهم انتي بالماء القاطع. الراجل اللي خدام وعنده ما يدار وعنده 100 مطرقه في راسو كي رجاله ما غيساليش يكتب هذاك الهبال في اكفس موقع في العالم اللي هو هذاك الفيسبوك. هذه هي القصة ديالتي وهذا هو مكتوبي. ايوا حليت دوك الفيديوهات وبقيت نتفرج في لالياتي، هادي تنفع هادي تضر. حليت عيني وحليت ودني مزيان وحليت فمي وحليت كاع التقابي لعل وعسى نستوعب. وهذا ما كان، وشكرا لكم بزاف على الاستماع.